وانا بقلب في اللابتوب امبارح لقيت في اماكن كتير اتراحت وما اتكلمتش عنها معاكم. فقلت اما اطلع اتكلم انا وانتوا عنها شويه. واول مكان حابب اتكلم معاكم عليه هو اول بلد زرتها. البلد دي حاجه جميله جدا، هتعجبكم جدا. هحاول انقل لكم انطباعي عنها من اول يوم رحت فيه لغايه ما سبتها. انا كنت محظوظ ان انا زرتها مرتين، ولو جات لي الفرصه ان اروح ثالث ورابع مش هتاخر يعني. واكيد اي حد راح البلد دي هيقول نفس الكلام. البلد دي هي تايلاند، عاصمتها بانكوك. طبعا قبل ما اروح البلد دي كنت اخد عنها انطباع كده زي ناس كتير قوي، ان هي هبقى ماشي في الشارع الاقي فيلا معديه وناس بتلعب مواي تاي في الشارع، ناس بتكسر شجر الموز والكلام ده يعني اللي بنشوفه في الافلام. بس انا عايز اقول لكم ان انا من اول ما رجلي اتحطت في المطار وانا بدات معايا رحله الانبهار. شفت حاجه غير اللي انا كنت متوقعها تماما يعني. هو اصلا الانبهار بدا معايا من المطار نفسه. اول ما نزلت من المطار ونزلت استلمت شنطي وكده، في نفس المبنى نزلت الدور الارضي لقيت المترو. خدني المترو على طول على نص البلد، ما احتجتش اي مواصله يعني. على طول نزلت من المطار على المترو على طول على نص البلد. في طريقي بقى لنص البلد عايز اقول لكم ان انا شفت ابراج ومباني عملاقه، ما كنتش متخيل ان في حاجه زي كده في تايلاند. وقضيت لي اول يومين في بانكوك. طبعا بانكوك اول ما نزلت لفتت انتباهي حاجه زي كابلات الكهرباء الكتير قوي اللي في كل مكان. طول ما انت ماشي في الشارع تشوف كابلات كهرباء تحسها محطوطه بشكل عشوائي كده، حاجه تلفت انتباهك. تاني حاجه العربيات الكتير، طبعا الزحمه والفيزب. الناس كلها هناك ماشيه بفيسبا، تحس ان هي المواصله الاولى عندهم الفيسبا. تالت حاجه الكباري المعلقه، الكباري طويله قوي اللي هي الناس بتمشي عليها، مش الكباري بتاعت العربيات. كبيره قوي طويله قوي وسلالمها عاليه، وانت لازم تستخدمها لازم تستخدمها لان هي الطريقه الوحيده انك تعدي الشارع يعني. عشان تعدي الطريق لازم تطلع الكوبري ده، مفيش اشارات مشاة هناك. من محطه المترو اللي انا نزلت فيها عشان اروح الفندق بتاعي كان لازم اخد مواصله، وطبعا عشان اخد مواصله ما كانش فيه قدامي اسهل من ان انا اخد توك توك. مش عشان رخيص ولا حاجه، لا بالعكس هو غالي، بس عشان ان هو سريع جدا وليه حاره لوحده بيمشي فيها، والسواقين هناك حاجه 10 على 10. الفندق بتاعي كان في شارع اسمه كابسون رود، ده بيبقى فيه السياح كلهم بينزلوا يقعدوا هناك لان هو في نص البلد يعتبر، وفيه المحلات والكافيهات وكل حاجه، المطاعم كل حاجه هناك في المكان ده. اول ما وصلت الفندق على طول قمت رامي شنطي واخد الشاور التمام، وقمت نازل بوشي على الشارع عشان اكل. بدور على اكل، طبعا الاكلات اللي هناك كلها اسيوي، وانا مفيش عمار بيني وبين الاكل الاسيوي قوي يعني. بس انا كنت اعرف حاجتين يعني جربتهم قبل ما اروح هناك: شوربه تام يام تايلانديه والنودلز التايلاندي. الاثنين دول انا مجربهم وعارفهم يعني، فقضيتها عليهم. وطبعا في حاجات بقى قابلتني كده ما انصحش حد بيها. How much is that? وبعد ما اكلت شفت اللي انتوا شفتوه ده، كان لازم احلي طبعا. وطالما قلنا تايلاند وتحليه يبقى مفيش الا الفواكه. عندهم كميه فواكه غريبه وجميله ومفيش زيها في العالم. عندهم فواكه بتطلع عندهم هم بس، حاجه كده جباره. وفي فاكهه من الفواكه دي اسمها دوريان. الفاكهه دي لازم نقف عندها شويه، فيها حاجه غريبه كده شويه فلازم نتكلم عليها يعني. كل الناس متفقه ان ريحتها وحشه جدا، بس طعمها في ناس بتدوقها تلاقي طعمها جميل قوي، وناس بتدوقها بتلاقي طعمها غريب قوي وحش قوي. فهو ده الغريب في الامر يعني. انا واحد من الناس لقيت طعمها مش حلو يعني بصراحه، مش هجربها تاني. لكن في ناس بتدوقها بتقول عليها جميله، الله اعلم. بعد ما اكلت طبعا وحليت وكل حاجه، قعدت اتمشى في المدينه عشان اشوف الوضع ايه وبتاع. لقيتها مدينه عاديه يعني، ما فيش حاجه جديده. بس طبعا بعد كده اكتشفت ان بانكوك الصبح حماده وبالليل حماده تاني خالص. On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up, way up. Now we gon' way up, now we going. On track, now we gon' way up, way up. Now we gon' way up. وطبعا بعد اللفه الطويله دي قمت مروح على الفندق نايم، لان تاني يوم كان لازم اطلع اعمل مشوار مهم. كلنا عارفين ان تايلاند الديانه بتاعتهم البوذيه يعني، بيعبدوا بوذا. واكبر معبد لبوذا في تايلاند كلها موجود في بانكوك، فكان لازم اروح اشوفه عشان شكل التصميم بتاعهم معماري، المعابد بتاعتهم. والمعابد جوه اصلا التماثيل في كل مكان، في كل ركن في المعبد في تمثال، في تماثيل شكلها غريب. واللي خدت بالي منه كمان ان هم بيحترموا ديانتهم وثقافتهم دي جدا. وانت داخل المعبد لازم لو لابس حاجه في رجلك تقلعها، لو لابس كات، لو ولد او بنت لابس كات او شورت لازم تلبس، بيدوك حاجه كده تلبسها لازم تغطي كتافك وتغطي رجلك. وطبعا حاجه كمان لازم تذكر، عندهم سوبر ماركت كبير اسمه 7-11 عامل زي كارفور عندنا كده. ده موجود في اسيا كلها تقريبا، بس هم عندهم بغزاره يعني. انت ممكن تقابله 3 مرات في 100 متر تدخل 3 محلات 7-11. عند 7-11 ده بقى فيه كل حاجه، فيه اكلات اكل مجفف، فيه اكل عادي، اكل فاست فود، كل حاجه موجوده فيه. والريد بول بقى عندهم مش زي الريد بول عندنا خالص. احنا عندنا بيجي في الكنز اللي كلنا عارفينها، هم عندهم بيجي في ازازه كده. وطبعا
طعمه يعني بصراحه قوي جدا، لانه لازم تحطه في ميه، لازم تحطه الاول في حاجه وتزود عليه ميه عشان يخف شويه، لانه بيبقى سترونج جدا. هم بيشربوه على طول، ما اعرفش ازاي. اول ما خلصت المعبد على طول قمت طالع على الفلوتنج ماركت. الفلوتنج ماركت ده اللي هو سوق عايم، اللي بيبيعوا قاعدين على مراكب، وانت كمشتري بتمشي بتتجول فيه بمركب، بتبقى راكب مركب قارب كده صغير وبتتجول فيه، تشتري من ده وتشتري من ده. حاجه كده تجربه لازم تعملها في كل حاجه السوق ده برضه، فدي تجربه كان لازم واحد يجربها يعني. بس كده وبكده ابقى خلصت بانكوك. وعشان اروح من بانكوك المدينه اللي انا رايحها اللي هي بوكيت، المدينه دي تبعد حوالي 800 كيلو من بانكوك، تاخد لها حوالي 12 ساعه بالاتوبيس او بالسياره، فكان لازم اخد طيران داخلي. الطيران الداخلي هناك رخيص جدا لان هم التايلانديين بيتنقلوا بيه، لان المسافات بعيده قوي، تايلاند كبيره جدا فالمسافات بعيده، فبيتنقلوا كلهم بالطيران الداخلي، فعشان كده رخيص يعني. اول ما نزلت بوكيت على طول رحت على الفندق بتاعي، وبرده قمت نازل على طول جري على الشارع عشان اكتشف المدينه. الحلو في بوكيت بقى ان هي فيها عرب كتير، فجواها حلو، فيها مطاعم عربي كتير، فيها مطاعم مصري، مطعم لبناني، مطعم تركي، سوري، مليانه مطاعم عرب. وهي اصلا وجهه للناس اللي بتبقى طالعه هانيمون، الناس العوائل، الاسر اللي طالعه بيروحوا على هناك على طول، لان فيها رحلات كتير وفيها حاجات كتير تتعمل. اول شارع رحته على طول هو بنجالا رود. بنجالا رود ده برده عامل زي كاوسن رود كده، كل السياح بيروحوا هناك، في برده مطاعم وكافيتريات وكل حاجه، في كل حاجه. وطول ما انت ماشي في الشارع ده في كشاك صغيره كده بيبيعوا رحلات البحر، الرحلات البحريه. طبعا ده بتقف تتفاصل معاه يعني، مش زينا هم بيفاصلوا وهات وخدوا، فبيعرض عليك الرحله بيبدا معاك ب 3000 بات، انت بتقدر تنزلها بقى ل 2000 1500 انت وشطارتك يعني. طبعا هو بيعرض عليك رحلات كتير، جزر كتير، في جزر كتير هناك، فهو بيعرض عليك رحلات كتير. انا اخترت رحله اللي هي جيمس بوند ايلاند، هو بيروح كل رحله بتطلع 3 جزر، انا اخترت واحده اللي هي جيمس بوند ايلاند، مايا باي، وفيفي ايلاند. الثلاثه دول بتطلعهم في رحله واحده. بتبقى الرحله بقى مركب كبير، بوت كبير، وعليه ناس بقى سياح تانية زيك، وبيقدموا لك وجبه غدا ووجبه فطار. بيجي ياخدك من عند الفندق، وانت بتحجز الرحله بتكتب له رقم الفندق، رقم تليفونك واسم الفندق، بيجي لك الساعه 6 الصبح بالدقيقه، يكون واقف تحتك، هيقول لك الساعه 6، الساعه 6 بالدقيقه هتلاقيه واقف تحتك. اتاخرت هيمشي عشان هو بياخد غيرك، جيت في ميعادك بياخدك ويطلع بيك. تروح هناك بتركب على المركب بقى، بيروح بيك ال3 جزر دول. طبعا جيمس بوند ايلاند دي اللي اتصور فيها فيلم جيمس بوند، فكل الناس بتروح لها يعني، كل السياح بتروح هناك في الجزيره دي، هي فعلا شكلها جميل جدا. وانت في الطريق بين الجزر بينزلك في حته كده فيها قرود، جزيره فيها قرود، جزيره في البحر فيها قرود، فبتبقى حاجه غريبه عليك يعني، ان قرود في بحر، حاجه غريبه بس تجربه ممتعه، وكان لازم الواحد يطلعها يعني. اهم حاجه بقى والواحد طالع رحله من الرحلات دي بتاعه البحر لازم ياخد حاجه زي دي كده، لان للاسف انا خدت معايا التليفون من غير البتاعه دي، وللاسف وقع مني هناك، اتكسر وباظ خالص، ودخلوا ميه وباظت كل حاجه فيه راحت. فانا اشتريت دي للاسف بعديها يعني، بعد ما ده حصل قلت تنفعني هنا برضو، مش لازم هناك يعني. بعد الرحله دي بترجع طبعا مهدود وتعبان، فمفيش امل انك تعمل حاجه تانية غير انك تروح تنام. تاني يوم الصبح على طول قمت رايح على تايجر كينجدم. تايجر كينجدم دي مكان كبير مليان نمور، بتدخل انت يدخلك على القفص على النمر، تقعد بقى تاكله، تتصور معاه، تعمل حركات كده معاه، وطبعا بيصوروك، بيدوك في الاخر سي دي كده عليه حوالي 300 صوره، انت بتطلع منهم بصورتين 3 هم الحلوين يعني. وبعديها طبعا تايلاند يبقى لازم نركب الفيل، طالع من تايجر كينجدم ورايح على طول على مكان كده بيأجروا فيها فيال، تركب الفيل يدخل بيك في جبل شجر كده، يقعد يمشي بيك ويقعد يكسر الشجر وانت راكب عليه وياكله، مش حاجه احساس يخوف يعني. انت تخيل راكب فوق فيل، الفيل ده حاجه عملاقه جدا يعني، انا ما كنتش متخيل ان هو قوي كده، انا بقالي كتير ما كنتش شفت فيل، ما بروحش حديقه حيوان يعني، بس ده حاجه عملاقه جدا، وبعدين يقوم كاسر الشجره كده، حاجه يعني مرعبه بس لذيذه كده، وفيها
اكشن يعني واثاره يعني. بس يا معلم، وبكده تبقى خلصت كمان بوكيت. الرحله التانيه بقى كانت برضو نزلت بانكوك، ومن بانكوك طلعت على باتايا. باتايا صخب شويه، هي بتاعت شباب اكتر يعني، اكتر من ان هي عوايل وكده، هي شبابي اكتر يعني. لو انت رايح هانيمون ولا حاجه يعني بلاش باتايا، خليك في بوكيت. لذيذه وجوها عائلي واسري وجميله كده، وكلها بحر، رحلات بحر، الجزر هناك زي ما انت شفت كده حاجه واو. فيعني باتايا شبابي شويه، كلها شباب يعني. باتايا بقى اول ما رحنا هناك عندهم هم عاملين حاجه كده، عارفين الجبل اللي بتاع هوليوود ده، اللي مكتوب عليه هوليوود كده، كبيره كده، عاملين زيه بس كاتبين عليها باتايا. الجبل ده تطلع فيه فوق خالص، بتطلع طبعا بفيسبا، بتأجر فيسبا او بتركب، هم عاملينها زي تاكسي كده، تركب ورا حد او انت تأجرها وتطلع مع نفسك فوق. وطبعا فوق شفنا تمثال بوذا، برضو معبد بوذا كده كبير قوي فوق، حاجه واو يعني زي ما هتشوفوه كده. الميزه في تايلاند بقى ان هي رخيصه جدا، الحاجه هناك رخيصه جدا، الاسعار جميله، العمله نفسها الباد عمله كويسه يعني، مقدور عليها، مش زي الدولار ولا زي اليورو. فاحنا كنا حوالي 4 أو 5 شباب. قلنا بدل ما نأجر غرف في الفندق نبقى قاعدين بعيد عن بعض. الفندق اللي احنا كنا قاعدين فيه في فيلا واحده بس منفصله كده، خدناها لوحدنا احنا 4 شباب، حاجه كبيره جدا يعني. ما طلعتش على كل واحد فينا بمبلغ كبير يعني، اتقسم علينا طلع المبلغ على كل واحد حاجه محترمه، كانك اخدت غرفه لوحدك فوق. في نفس الوقت احنا قاعدين مع بعض في نفس المكان يعني. الفندق ده كان فيه حاجه غريبه شويه. الفندق ده واحنا جايينه من المطار بتيجي من على الكورنيش كده طريق 5 ستار وحاجه واو يعني. اول ما تدخل بقى الفندق، نفس الفندق، تطلع يمين من الفندق تلاقي نفسك في الووكن ستريت مباشره، حاجه كده يعني، صخب ومزيكا وحاجه 24 ساعه شغالين ما بيبطلوش. الشارع ده بقى اللي هو الووكن ستريت ده، الغريب فيه ان هو الصبح حاجه فاضي، ما فيهوش محلات فاتحه، ما بتحسش باي حاجه. تروح تنام، تصحى بالليل، تنزل تاني الشارع، حاجه بقى مزيكا زي ما قلت لك كده 24 ساعه، صوت عالي ومزيكا وحفلات وكل ده. تحس ان ما كانش فيه محلات الصبح، تحس ان كلها مزيكا ورقص وحاجات كده. بس يا سيدي وبكده نبقى خلصنا رحله تايلاند. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، ولو انت جديد على القناه ومعدي كده يا ريت تشترك في القناه عشان نعمل فيديوهات تانية اكتر. شكرا جزيلا.